السلام عليكم، معكم عبدو من قناة The Tech Teacher، toujours avec le cours Initiation à l'algorithmique. وفي هذا الفيديو ان شاء الله راح نشوفوا les tableaux، نتعلموا le principe تاع les tableaux، c'est quoi les tableaux، كيفاش نديكلاريوهم، كيفاش نعمروا les tableaux. هذوما حنشوفوا في هاد la vidéo هادية. D'abord، les tableaux راح يتقسموا deux types، عندنا tableau à une dimension، tableau à deux dimensions. في هاد la vidéo حنشوفوا tableau à une dimension. شوفوا قبل c'est quoi le principe تاع les tableaux، من بعد نبداو في le cours تاعنا. كنا شفنا déjà في la vidéo تاع les variables que كي نديكلاري انا variable زعما هكا a de type entier، واش يصرا في الاخر؟ En arrière-plan في la RAM نروحو ريزيرفيو une place. نتخيلو زعما كلي ديال la RAM هي يكون فيها plusieurs blocs، انني راسم bloc واحد. كي نديكلاريو variable نروحو ل un bloc من la RAM ونحجزوه كاع يتيك لهاديك la variable. تما هاد le bloc complet راح يكون فيه غير هاد la variable a، هادي يكون فيه عفسه وحده، une valeur وحده de type entier، يا بالناقص يا بالموجب. Mais وكان سوبوزيو que انا نسحق variable par exemple، mais راح ندير فيها plusieurs données لداخل، ماشي donnée وحده. كيما في هاد le cas تاع a de type entier، لازم ندير une donnée وحده برك، chiffre واحد نحطو داخل هذاك ال a، ما نقدرش نحط بزاف les données لداخل. Mais كي نكون انا زعما في cas تاع par exemple انايا راح نتريتي les notes تاع les étudiants par exemple، زعما اللي داوهم في les examens، زعما عندي حبيت نستوكي les notes تاع les étudiants اللي داوهم في l'examen، تما انا لازمني بلاصه في la RAM وين تكون محجوزه une variable، هذيك ال variable يكون فيها كاع les notes تاع les étudiants تاعي. ماشي ندير انا plusieurs variables، كل variable نحط فيها note تاع كاش واحد. لا لا، عندي variable وحده نحط فيها la note تاع كاع les étudiants تاعي. ومن هنا جا le principe تاع les tableaux. تما في le tableau نحجز une place تاع la RAM، وفي هذيك la place تاع هذيك la variable نقسمها ل plusieurs cases، كل case حتى تكون فيها une valeur. تسمى شغل variable وحده حيكونوا داخل فيها plusieurs valeurs الداخل. منا جا le principe تاع les tableaux. Tableau à une dimension يجي هكا يديك. تسمى انا كي دوك نسيي نرسم un tableau تاع une dimension باش نمثلو لكم باش يجيكم، يجي بهاد le principe. Tableau à une dimension، هادي complet la variable زعما نقولو تاعنا، هذيك تاع هذاك الطابلو، والداخل نكتب les notes تاع les étudiants: 15، 20، 8، 13، 12، 14، 5. هادي زعما la variable تاع الطابلو ديالي. Par exemple tableau نسميه T par exemple، راني نمثل بك انا دوك نحي هاد الطابلو هنايا. هادي كاع variable وحده والداخل فيها plusieurs cases. هاد les cases تاعنا هنايا راح يكونوا représentés ب des indices. Les indices هادوما par exemple يبداو من ال zéro حتى la fin تاع الطابلو تاعي. تسمى هادي la case هادي l'indice تاعها zéro، la case هادي l'indice تاعها 1، la case هادي l'indice تاعها 8، وهي رايحه حتى نكملو. تسمى كي نحب ناكسيدي la valeur 15، ما عليا غير ندخل لل T de zéro، T في la case zéro تخرج لنا 15. ونحب ناكسيدي ل 20، T في la case 1 اللي l'indice في la case اللي l'indice تاعها 1 يخرج لنا la valeur 20، وهي رايحه. تسمى عندنا طابلو هو variable وحده تكون مقسومه ل plusieurs cases لداخل، يكونوا فيها plusieurs cases لداخل، plusieurs valeurs لداخل. Chaque case راح تكون ريبريزونتيا ب indice اللي هو يبدا من zéro يخلص حتى la fin تاع الطابلو هذا، 0، 1، 2، 3، 4، حتى يخلص حتى la taille تاع الطابلو هذا. Normalement بان شويه le principe تاع les tableaux. دوك نشوفو كيفاش نديكلاريو un tableau، نشوفو كيفاش نديكلاريو un tableau، ونشوفو كيفاش نعمرو le tableau تاعنا، ونشوفو كيفاش نافيشيو les données تاع الطابلو هذاك اللي راه من الداخل. Par exemple كيفاش ديكلاري tableau؟ Tableau نعطيلو اسم زعما par exemple T، le type تاعو شنو؟ Tableau. Tableau بصح كيفاش نفتح les crochets هادوما؟ Les crochets هادوما واش نكتب فيهم من الداخل؟ نكتب فيهم la taille maximale تاع الطابلو. شفتو كي قسمنا من قبيل على des cases، ال nombre des cases maximal. تما الطابلو لازم من ال début يكون عندي nombre des cases maximal اللي راح نحجزو في la RAM، اللي راح نديه من la RAM. لازم نكون حط la taille maximale اللي راح نحجزها في la RAM le tableau ديالي. Par exemple 15، la taille maximale تاعي هي 15. 15 هادو واش راح يكونوا؟ واش راح يكون فيهم لداخل؟ لازم نحطوا واش راح يكون فيهم لداخل. Est-ce que راح يكون فيهم des entiers؟ Est-ce que راح يكون فيهم des chaînes de caractères؟ Est-ce que راح يكون فيهم booléen؟ Est-ce que نحط le type تاع la donnée اللي راح تكون لداخل. لهنايا ندير زوج نقاط، نحط le type تاع les données زعما entier. T un tableau de 15 cases de type entier، وندير point virgule. هكا راني ديكلاريت le tableau ديالي T. تما هنا في la RAM راني حجزت 15. Cases لهاد le tableau T. هاد les 15 cases نحط فيهم واش نحب, des valeurs entières لداخل. C'est ça, هذه هي la déclaration تاع le tableau. نجو هنايا نحبو نعمرو le tableau ديالنا. كيما هنايا par exemple, كي نجي نعمر le tableau تاعي لازمني la taille تاع les cases اللي حنعمرهم. La taille تاع les cases اللي حنعمرهم ماشي لازم تكون 15. هنا 15 c'est la taille maximale. نقدر انا نحجز 15 mais نحب نعمر غير ثلاثه برك. تسمى عندي deux tailles كي نكون نخدم ب les tableaux: عندي la taille maximale اللي نحجزها في ال début كي نديكلاري الطابلو ديالي، وعندي la taille تاع اللي حنعمرها. شوف par exemple, انا عاد ديكلاريت 15 mais انا نحب نعمر 4، معناتها la taille اللي حنعمرها لازم 4. هاد la taille كيفاش تكون؟ نقدر كي نكون نعمر نقولوا pour i allant, دوك نشوفوا كيفاش نعمروا الطابلو هذا ديالنا. نقولوا باللي ال nombre تاع les cases اللي نحب نعمرهم هما 4. نقدر نخلي l'utilisateur la main, par exemple نقولوا écrire, donner le nombre de lignes راك حاب تعمرهم، lire nombre de cases، عفوا، راك حاب تعمرهم، lire nombre de cases، ومن بعد نعمر le tableau تاعي. Voilà, نديرو بهاد le principe زعما نقول écrire شحال راك حاب تعمر في le tableau تاعك، شحال راك حاب تعمر، زعما entrer le nombre de cases. زعما هنايا هذا هو، نقولو lire nbr cases. هنايا l'utilisateur هو حيدخل لي le nombre de cases اللي حنعمرهم. بصح imaginez زعما l'utilisateur يحط لي par exemple 20 وانا راني déjà déclaré ال tableau ب 15 برك، تسمى هنا تصرا erreur كي نجي نعمر. هنايا لازم انا ندير la gestion تاع l'erreur هذه، انا نخلي هاد l'erreur ما تصراش. كيفاش نخلي هاد l'erreur ما تصراش؟ حنقولوا باللي كل ما يعمر l'utilisateur une taille صغيره على zéro، ما نقدروش نعمرو ب une taille صغيره على zéro, bien sûr لازم taille كبيره على zéro، ولا يعمر une taille كبيره على 15، خرج له un message d'erreur، قول له بلي non، لازم تعمر une taille اللي تكون ما بين 0 et 15. كيفاش نديرو هاد العفسه؟ نديروها ب un principe اللي كنا قريناه من قبل، اللي هو les boucles. Par exemple la boucle tant que، نقولو tant que هذا nbr cases اصغر تماما من ال zéro و اصغر او يساوي zéro، اصغر او يساوي zéro، même zéro ما حش نعمر tableau zéro cases، لازم لي من un وطلع، اصغر او يساوي zéro ou nbr cases. كنا شفنا هذا le ou في la vidéo تاع les opérateurs logiques. Ou nbr cases اكبر تماما من 15، واش دير في هذه الحاله؟ Faire afficher له هنا un message d'erreur: écrire le nombre cases doit être entre 1 et 15. لازم ما يكونش صغير على zéro وما يكونش كبير على 15. ومن بعد كي نقتلو هكادي، بصح لازم نخلي له la main باش يعمر لي une autre fois nombre de cases. هنا نزيد له lire nbr cases، ومن بعد هنايا ندير fin tant que. نحي برك هادوما هنايا parce que راني في lire ماشي في écrire. دوك نشوفو le code ديالنا هدايا. هنا انا حبيت l'utilisateur هو اللي يدخل لي le nombre de cases اللي نحب نعمرهم. قلنا بلي الطابلو لازم نديرو une taille maximale اللي هي نحجزو بها la taille في la RAM، mais la taille اللي حنعمرها تقدر تكون صغيره على هذيك la taille normale. انا في هاد le cas تاعي حبيت l'utilisateur هو يدخل لي le nombre de cases اللي حاب انا نعمرهم. قلت له lire nombre de cases. Supposez زعما par exemple دخل لي un nombre اصغر من zéro ولا un nombre كبير على 15، معناتها في هاد le cas يكون كاين erreur. انا ندير la gestion تاع l'erreur هذيك بهاد ال bloc de code هذا تاع tant que. قلت له tant que nombre de cases اصغر او يساوي zéro ou nombre de cases اكبر من 15، faire écrire nombre de cases doit être entre 1 et 15. ومن بعد يتيك هنا خليت له la main يزيد يعاود يدخل له nombre de cases. اذا صابو اصغر من zéro ولا اكبر من 15، يزيد يعاود exécuter هاد la boucle tant que هي رايحه حتى يدخل nombre entre 1 et 15 باش تخرج la boucle هادية. C'est bon، يخرج من la boucle هادي. كي نخرجوا من la boucle هادية راح نديرو نعمرو le tableau ديالنا. كيفاش نعمرو le tableau ديالنا؟ Le tableau تاعنا يتعمر ب une boucle هكا، شكون متفاهمين؟ Le tableau تاعنا يتعمر ب une boucle. كيفاش يتعمر le tableau تاعنا ب une boucle؟ حنا le tableau قلنا باللي فيه plusieurs cases، عندنا une seule instruction راح تعاود اللي هي lire. راح نخلي هذا l'utilisateur هو يدخل لي les valeurs تاع الطابلو هذاك. راح تكون تما lire، lire la case هذيك، نخلي l'utilisateur يدخل لي la valeur هذيك. سمعنا une seule instruction، ما كان نعاودوها plusieurs fois. حنا راح نخدمو ب le principe تاع les boucles مادام عندنا le nombre de répétitions، le nombre de répétitions اللي هو هذا nombre de cases. تما نخدمو ب la boucle pour، نقولو pour i، دوك نديكلاري بك le i هذا، i reçoit 1 à MBR case، faire، واش faire؟ Faire lire. Lire واش؟ نعمر le tableau تاعي، ندير T اسم le tableau، نفتح le crochet هدايا، T de i، T de i، عفوا، T de i، lire T de i، voilà، lire T de i، fin pour، fin pour، voilà. لهنايا هنا واش راني قلت له؟ Pour i allant de 1 à MBR de cases، معناتها حتى le nombre هذاك يدخلو l'utilisateur، lire T de i. كيفاش يصرى هنايا؟ يبدا يعمر case par case. قلنا باللي les cases، من قبل قلنا باللي les cases راهم représentées ب des indices. عندنا l'indice يبدا من 1 حتى la fin تاع الطابلو، ولا في l'algorithme يبدا من 1 حتى la fin تاع الطابلو، ولا في ال programmation يبدا من 0 حتى la fin du tableau. تما كي نقول T de 1 معناتها la case الاولى، عمر لي la case الاولى. كي نقول T de 2 معناتها عمر لي la case deuxième، T de 3 عمر لي la case troisième، وهي رايحه حتى يلحق ال nombre de cases اللي زعما دخلنا l'utilisateur، soit 5 soit 4 soit 3، ما يفوتش 15. المهم عمر T de i. كي نقولوا lire T de i معناتها عمر لي case par case. T de 0 هي la case 0، T de 1 هي la case 1 la deuxième، عفوا، T de 1 هي la case الاولى، T de 2 هي la case deuxième، وهي رايحه حتى T de MBR cases هي la case الاخرانيه تاعتي في le tableau ديالي. Voilà كيفاش نعمرو le tableau تاعنا. نقدر هنا قبل ندير له un message، par exemple écrire remplir le tableau، le tableau. هنايا يبدا يعمر le tableau، remplissage le tableau، pas remplissage le tableau، مكاش. ومن بعد هنايا عندي troisième traitement راح نديرو l'affichage، l'affichage تاع les éléments du tableau. هنايا écrire زعما les éléments du tableau sont. كنحب هنا نخلف سطر نديرو antislash n، كيف كيف لي écrire كنحب نخلف سطر نديرو antislash n. Voilà باش نافيشي les éléments تاع الطابلو تاعي، la même boucle هادية برك في بلاصة lire je fais un écrire، معناتها afficher، écrire، écrire في بلاصة lire T de i، écrire T de i، معناتها يافيشي لي، يبدا يافيشي بالوحدة. Afficher T de 1 معناتها يافيشي la case الاولى، بعد يافيشي T de 2 la case deuxième، ما T 3 la case troisième، حتى T MBR cases، ويخرج من la boucle pour تاعنا ويروح le fin point. Voilà نعاودو résumer شويه واش شفنا في les tableaux. Les tableaux قلنا بلي هما c'est des variables اللي حيكون داخل فيهم plusieurs valeurs، ماشي كيما les variables اللي كنا نشوفوهم. Variables اللي كنا نشوفوهم قلنا بلي كي نديكلاري A de type entier معناتها عندي A نحط فيه valeur وحده، الا كان عندي variable نحط فيها بزاف les valeurs. هنا يجي le principe تاع les tableaux. Tableau عندنا variable يكون فيها plusieurs cases، معناتها نديكلاريوها ونعطيوها une taille maximale اللي نحجزوها في la RAM لهذوك les cases تاع الطابلو هذا. هنا في هاد le cas تاعنا درنا 15، معناتها قسم لي le tableau تاعي 15 cases au max. بعدا انا حبيت l'utilisateur هو اللي يدخل لي le nombre de cases اللي حب يعمرهم. الاولانيين هادو les 15 قلنا le nombre de taille، le nombre de cases maximal. هنا nombre de cases لو حب l'utilisateur يعمرهم، المهم يكونوا اصغر من 15، ولا اصغر من 15 bien sûr يكونوا اكبر من zéro. هنا درت له une correction تاع erreur اللي يقدر يطيح فيها l'utilisateur، كان يدخلنا nombre de cases يكون zéro ولا اصغر من zéro ولا يكون اكبر من 15. قلت له بلي tant que nombre de cases اصغر او يساوي zéro ou nombre de cases اكبر من 15، écrire nombre de cases doit être entre 1 et 15. ومن بعد عطيتو la main باش يعاود يدخلو une deuxième fois، bien sûr ما نخرجوش انايا هنايا وخلاص c'est bon، ما يولي ما يقدرش يكمل l'algorithme. نعطيلو la main باش يعاود يعمرو une deuxième fois و une troisième fois حتى ما يغلطش. فيه. كي ما يغلطش فيه يخرج من tant que، ومن بعد يبدا le remplissage du tableau. Le remplissage du tableau قلنا يصرا ب une boucle. La boucle هادي تبدا من 1 حتى ال nombre de cases اللي دخلهم l'utilisateur. بعد نقولوا lire t de i، نعمرو case par case. هذوك les cases اللي قلنا في les tableaux اللي قسمناهم par des indices. Les indices تاعنا يبداو من 1 حتى la fin du tableau. نبداو lire t de 1، معناتها حنعمر la case اللي l'indice تاعها 1. T de 2، معناتها حنعمر la case اللي l'indice تاعها t de 2، وهي رايحه حتى نكمل. بعد كي نكمل نخرج fin pour. بعد باش نافيشي كيف كيف une boucle، mais في بلاصه lire ندير écrire، ونافيشي كيف كيف case par case. كي نقول écrire t de 1، معناتها afficher لي la case اللي l'indice تاعها 1، وهي رايحه حتى la fin. بعد يخرج من fin pour. Voilà كيفاش نكريو un tableau، كيفاش نعمرو un tableau، وكيفاش نافيشيو les éléments تاع طابلو. وعطيت لكم معاها بونيس كيفاش نديرو la gestion تاع erreur كي دخلنا l'utilisateur une valeur ماناش حابينها حنايا نديروها. وهذا le principe هذايا نقدروا نطبقوه في اي عفسه، ماشي غير مع les tableaux. اي valeur زعما ما حنا ماناش حابين دخلنا l'utilisateur نديرو لها une exception هنا tant que هذه هكا يخرج لي message d'erreur، ومن بعد نقولوا lire de case باش نعطيلو la main يعاود يدخلها مره واحده اخرى. J'espère le principe تاع les tableaux à une dimension جاكم ساهل وفهمتوه. اذا ما فهمتوش كاش حاجه قولوا لي في les commentaires نسي نجاوبكم، ونتلاقاو في la vidéo الجايه ان شاء الله، والسلام عليكم.